يا أخوي أمانة تسلم على وصف، أمانة تكحل عينك بشوفته، قل له وطننا بخير، كل جندي يحلم بالشهادة وشوفته، قل له إنك فديت الوطن وهريك تقعد شامخ حذاه. تبسم بوجهه وقل له إنك جيته وانت تحمي سماه. أمانة تعرج على هزاع، طمن قليبه دمه أبد ما ضاع. قل له يا أخو خضرة بعدهن إنسانة تلد عسكر، عساكر بعدها على العهد تفدي لجل الوطن يعمر، عساكر بعدها تقول خسى الكل من ظل وكاد وما كبر. يا أخوك أدى التحية لموفق السلطة ولابن عجلون والكل عساكرنا اللي عطرها حدك. افرد جناحك تراك اليوم انت العريس وانت الشهيد وانت الوطن، مين قدك يا اخوي؟ والله نيالكو نيالكو، اليوم الفخر لعيالكو، اليوم الفخر لاخوانكو، اليوم الفخر لينا بين كل البشر بافعالكو. كيف عاد وانتو الشهادة كارث، انتم كبار البلد واليوم يا عز مقداركو. شهداء وكل من يقسم القسم يشتهي يكون بالفردوس جاركو.